السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما العادة نبداو الكلام ديالنا بالصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خواتاتي، كنتمنى تكونوا في أتمم الصحة والسلامة إن شاء الله، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو نهار جديد وفيديو جديد إن شاء الله. نكملوا التتمة ديال الكروشي. هانتوما كيف ما العادة ما غنطولش عليكم. هانتوما ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم الاعمده. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هما الاعمده. بسم الله على بركه الله. اول حاجه كناخذوا الخيط من التحت، كنضربوا في الفيل الاولى، تنجر الخيط تيوليو عندي ثلاثه د الخيط فوق الكروشي ديالي. كنجر زوج اللواله، غير زوج اللواله كيبقاو عندي زوج. كنعاود ناخذ الخيط وندير منزلقه، غنعاودو وحده اخرى. هانتوما كنتمنى الدرس يكون واضح صوت وصوره. كناخذ الخيط، هانتوما كنجر غير في زوج اللواله، بحال هكا. في الاولى تنجر الخيط، تندير منزلقه في زوج اللواله كيبقاو لي زوج. ناخذ الخيط هكا. هادو اللي تنخدمو دابا هما الاعمده هكا. زوج اللواله هكا، تنضرب في الاولى. شنو هي في هي هاد السلسله، يعني ما تنقصش هكا. كنضرب في زوج اللواله تبقاو لي زوج، وكنسلب الخيط هكا هكا. بحال هكا وتنضرب. تناخد الخيط نفي وتنجلب الخيط بحال هكا. تنعاود هانتوما بحال هاد الشكل. هادو هما الاعمده، هادو الاعمده. كنتمنى الدرس يكون واضح. تنمشي معكم غير بشويه باش تفهموا هكا هكا. كذلك هكا. تناخد الخيط تنجبدو من زوج اللواله هكا بحال هكا. تبقاو لي زوج وتنجبد الخيط ديالي. هانتوما هادو الاعمده، هادو هما الاعمده. ملي تنقول لك غادي نخدمو عمود غادي تفهمي شنو هو الاعمده. فهما نشارك معكم الحاجه المهمه.
شاء الله منين غادي نسالو هاد المراحل ديال التعليم ان شاء الله غادي نشارك معكم الكاب، حيت دابا البرد على الابواب، ان شاء الله غادي نخدمو كاب بالالوان. تنتمنى غير يكون شويه ديال التشجيع، مازال كنشوف الناس ما داخلاش بزاف، مازال تنشوف الناس ما مشاركينش بزاف، ما كنلقاش بزاف ديال التشجيع. كنتمنى من الله باش يكون التشجيع، يكون لي لايك باش ان شاء الله نعطي اكثر ما عندي، باش نشاركو ان شاء الله بزاف ديال الحوايج، نخدمو لي كاب، نخدمو مخدات، نخدمو سرابس ديال البراد، نخدمو بزاف ديال الحوايج. تخدمي طريبيش لولدك بالكروشي حتى هو راه يجي هائل في هذا البرد هذا. هانتوما على فكرة خوتي، هاد الخيط هذا شويه في التعلم تيعصب، من الاحسن اللي بغات تعلم تاخد خيط ديال الصوف، تخدم على زوج كيجي ساهل في الخدمه. هانتوما غنعاود معكم اخر وحده. كندور الخيط هكايا على الكروشي، كنضرب في السلسله وكنجلب الخيط عندي، وتناخد الخيط عاوتاني تندور الخيط، كنضرب غير زوج اللواله كيبقاو لي زوج، وكناخد الخيط تنجلبو منزلقه، وكنحصل على هاد الاعمده بحال هكايا. كنتمنى من الدرس ديال اليوم يكون واضح وتكونوا استفدتوا منه شي حاجه. وكما العاده كنعاود نقول لكم شكرا للناس اللي هما تيشجعوني واللي تيدخلوا عندي واللي كيتفرجوا فيا، وكنتمنى من الله باش يكون شويه ديال التشجيع وتكون لي لايك والاشتراك باش ان شاء الله نعطيكم اكثر ما عندي، باش ان شاء الله نشارك معكم لي كاب، نشارك معكم طريبشات، نشارك معكم وسيدات، نشارك معكم بالكروشي، بزاف ما كاين ما غادي تخدم باش نمشيو للمراحل الاخرى ان شاء الله، باش غادي نبداو بالراندا. الناس اللي كيهمهم الامر واللي باغيين الراندا ان شاء الله نشاركها معكم، ونبداو ان شاء الله التعلم من